بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم اخوكم عبد الله السيد. ان شاء الله النهارده موضوعنا على اي بطاريه جافه بايظه عندك، بدل ما تروح ترميها وتروح تشتري غيرها. ان شاء الله عرفنا حوار حلو كده باذن الله هيريح الكل باذن الله. اي بطاريه جافه زي كده اوريك، لو مش جاب لها شحن معاك باذن الله يعني نحجنها كده ونروج لك عليها بشويه ميه نار وهتظبط معاك. فانا اوريك الطريقه دلوقتي ان شاء الله. ان شاء الله زي ما انتم شايفين حضراتكم اللي بتحتاجوا ازازة مية كرنك 30%. تمام. وبتعوز قطر، سلاح قطر زي كده ماشي. وتعوز سرنج اللي هتستخدمهم للبطارية بإذن الله. تمام. طبعا اي بطارية مهربة شحن معاك يعني بتعتق معاك في المارش وضعيفة مش جابلة شحن، اللي هو انت بتعمل محاولة والمحاولة دي بتنفع ان شاء الله. بتحولها من جافة بتحولها لمية، من جافة بتقلبها مية، تحويل مية. تمام. انا دلوقت هوريكم الطريقة ان شاء الله. اول حاجة بتنطر الغطا ده. اول حاجة بننطر الغطا زي ما قلنا. زي ما انتم شايفين الغطا بينطر معايا اهو. ان شاء الله انا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد. زي ما انتم شايفين نطرنا الغطا اهو. هنا في غطان جوه. طبعا اي بطارية جافة اول ما بترفع الغطان دي بيبقى فيها نظام هوا. تمام. طبعا اي بطارية جافة بيبقى فيها نسبة مية يعني محجنة حاجات بسيطة. كله يعرف بالكلام ده عشان اي بطارية تعطل عندك زي كده تعملها لنفسك بدل ما ترميها. بتحاول بنظبطها تاني ان شاء الله. اول حاجة هناخد مية كرنك، مية كرنك 30%. وتجيب ازازة زي دي فضي شوية وهنبدأ نحجنها ان شاء الله. وهتحتاج سرنج. كل فتحة هتديلها سرنجتين بحيث البطارية أول ما تشحن معاك ما تطلعش الأماس زيادة وتبهدلك الشاسيه عشان الفايصل اللي هيطلع. وأهم حاجة برضو قبل ما تركب البطارية تكشف على بلاطة الشحن بالمرة. لو البلاطة معاك ضعيفة البطارية مش هتظبط معاك. خش على الفتحة التالتة. طبعا انت تفضل المية كده للبطارية. حاول تدوس بالسرنجة واحدة واحدة عشان المية ما تجيش في عينيك، هتتعب عينيك. رجاء تتابع الفيديو للآخر. طبعا في فتحات ممكن تديلها 3 عادي.
اي بطاريه جافه برضو حتى، يعني لو عندك بطاريه جافه بعد ما تعمل لها الشغل ده ما ظبطتش معاك بتتصلح برضو ان شاء الله. يعني باذن الله يومين كده هنزل فيديو لتصليح البطاريه الجافه باذن الله، تتفك برضو وبيتعمل لها شغل من جوه. كده ظبطنا العيون كلها، حطينا لها ميه النار وحجناها، بتحوش ميه النار الزياده دي. نيجي بقى للغطيان دي، الغطيان دي هتحطها كده اهي، وبعد ما تركب اقولك على حوار حلو فيه، بحيث البطارية اول ما بتشحن بتعمل هوا معاك، هوا ومية، المية دي بتفور جوه. طبعا في الوقت ده لازم تديلها منفس، لازم تديلها منفس عشان الفايز تخرم الغطيان دي بإبرة زي كده، وكل جلدة تديلها خرمين اهي. جرب الكاميرا اهي اهو. لابد ان انت تخرم الغطيان دي عشان الفايز. تمام. هنيجي يا باشا هتجيبوا حتة منديل زي كده تتحط هنا تحت كده، بحيث اي مية تطلع حتة المنديل تشفط لك المية اهي اهو اهي. بعد كده هتجيب سيليكون، لو ما عندكش سيليكون ممكن تجيب ازازة تمير وتتعامل عادي شغال اهو. كل جنب تحط له حتة السيليكون اهو، سيليكون اهو. بعد كده هنقفل الغطا زي ما انتوا شايفين حضراتكم، ونسيب السيليكون يشد 5 دقايق، وبإذن الله تركب البطارية في المكنة. زي ما قلت لك أهم حاجة تكشف على بلاطة الشحن، وبإذن الله أي بطارية عندك لو عملت فيها شوية الشغل دول هتظبط معاك إن شاء الله. ما تنساش تعملنا اشتراك في القناة وتدوس على تفعيل الجرس عشان يجيلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.